سلام حبوبات، سلام يا أحلى وأغلى وأجمل مشتركات على قلبي. مرحبا بكم في قناتي. Welcome to the Desired Family. نتمنى يعجبكم الفيديو تاع اليوم. أول مرة تزور قناتي نتمنى حبيبتي ديري لي جام ابوني وتفعلي الجرس باش يلحقك كامل جديد في القناة وتنضمي للعائلة تاعنا. مرحبا بكم حبيباتي وكملوا معايا الفيديو للأخير. اول حاجه حبيباتي حبيت نشارك معاكم واش لبست. يعني بس بيجاما سامبل تاع قطيفه نورمالمون الموديل هذا كنت شفتوه من قبل وحبيت نشارك معاكم هكا. يعني العرايس ولا تديو فكره، كاين اللي يجهزوا يحبوا يشوفوا لي موديل، كاين اللي تحب تشري بيجاما تدي الموديل ممكن يعجب لها الموديل وتشري كيفو. المهم نشارك معاكم وانتم كل وحده وذوقها كل وحده والراي نتاعها. شاركوني في لي كومونتير الراي تاعكم لكن عجبتكم البيجاما تاعي. وهنايا ثاني حبيباتي كنت جيت ودرت رفيس تونسي لأول مرة نجربه، يعني أول خطرة نديرو. عليها ما شاركتش معاكم يعني الوصفة كاملة. كنت جيت يعني مالفا نديرو كلش راح نشارك معاكم الوصفة، لكن درته مرة ثانية راح نشارك معاكم طبعا الوصفة حبيبات قلبي. شوفوا الجباهي يعني جبني حتى في القوانة يعجبني رفيس التونسي نموت عليه. وشتو هذاك الطابع حبيباتي شغل مدورين هكا طبعتهم غير بالفنجان، ما كانش عندي يعني طابع تاع رفيس. ناوية يعني ان شاء الله راح نشري توابع للجاتو توابع للرفيس، كاين قده من توابع يهبلو. ناوية كنشري ما زلت ما شريتش التوابع خلاص. يعني قررت قلت كي قرب هكا العيد نشري شويه توابع منه للجاتو ومنه هكا كي نحب ندير رفيس ولا نديكوريه. درك يا اخي خرجوا توابع تاع الرفيس هايلين نورمال مو شفتوهم. وثاني تاع المقروضة يعني محسوب كامل العائلات الجزائرية يقصوهم هكا شغل مقروضة تجي باهية وفي القو تاعها بنينة وهايلة نتمنى تجربوها. وشوفوا هنا ثاني جيت نشارك معاكم يعني تدبيرة خفيفة. شوفوا هنا حاجاكم لابوبيل ساعات وحتى كنت تكونوا ديروا لي ساشي في لابوبيل تاعكم تلقى لكم هكا شويه ريحه خاطر مهديمه مقفوله، فهمتوني حبيباتي. جيبوا لي بيكربونات وفرغوهم، يعني فرغوا شويه بيكربونات في البيدون تاعكم قبل ما تحطوا الساشي، يعني فهمتوا. حتى كي تربطوا مثلا لابوبيل تاعكم ولا ما تخليها شغل البيدون ما يديرلكمش هذيك الريحه القويه بزاف في البيدون تاعكم، فهمتوني حبيباتي. بغيت نشارك معاكم يعني التدبيره هذه بالك تعجبكم وتجربوها. وهنايا ركبت الساشي تاعي تاع لابوبيل حاشاكم تما انا ديما ندير ساشي وكي تتعبى طبعا نبدلها. هذا مكان حبيبات قلبي. وهنايا ثاني غسلت لماعن. بغيت نشارك معاكم هيك برك يعني حاجة خفيفة عفوية من داري حبيبات قلبي. طبعا باينة هكا ديما العائلات الجزائرية كامل كون ما يغسلوش الماعن تبني تبقى الكوزينة هيك فوضى وكلش محتم. نغسلو الماعن تاعنا وما تهناوش حتى تغسلوهم. هذا هو حبيبات قلبي. ونغسلهم انا الماعن تاعي ديما في الليل، يعني قبل ما نرقد نغسل الماعن باش كي نوض الصباح نلقى الدنيا تاعي مفروزه منظمه نظيفه. الكوزينه انا تبني كي تكون نظيفه الكوزينه تبني ما عنديش الخدمه بزاف، فهمتوني حبيباتي. هنا جيت مسحت الطابله كيما راكم تشوفوا. بغيت نشارك معاكم اليوم واش درت كامل. كنت ثاني نشفت الدنيا شويه ومسحت شفت غير الهول، يعني الدنيا الاخرى نظيفه هيك. يعني مسحت الطابله مليح، كانت لمت لي شويه هيك الغبره مع فطرنا فوقها الصباح وكلش قلت نمسحها.
هنا ثاني حبوباتي جيت نشارك معاكم كتدبيرة ثانية. شوفوا حبيباتي، عندي البوكيان هذا تاعي حطيته فوق الطابلة، نتوما ديروا في اي بلاصة تحبوها. وصبيت فيها شوية تاع صانيبو، هذا هو اللي نستعمل فيه، ريحته هايلة وقاطع ويحكم لكم خلاص. درت شوية هكا باش تقعد لي الريحة في الهول ديما، فهمتوني حبيباتي؟ ولا تجيبوا قطنة وديروا فيها ثاني صانيبو، راح تحكم لكم الريحة مدة طويلة. وهنايا حبيباتي ديما نفوت على ساعات ونغفلوا عليهم، يعني هذوك اللي نجعلوا منهم ونطفيو. فوت هكا عليهم كتانة خفيفة، مسحتهم ومسحت الطابل هذه تاع الحوتة كيما راكم تشوفوا حبيبات قلبي. ودركا جينا الوصفة تاع صابلي، حاجة خفيفة برك وشغل درتها برك باش نفطروا بها، هذا ما كان يعني مش راح نزينو ولا حاجة، درت حاجة سامبل وديكور خفيف، شغل ديكور تاع قبل خلاص من بكري يديروا هذا الديكور تاع القاطو هذا، ويجي بنين وهايل. واش نحكي لكم حبيبات قلبي؟ دركا بديت يعني ندير فيه واش نحتاجو بيضة، نحتاجو قولوا نص كاس تاع سكر، تحبوا كلاصي ولا نورمال؟ انا استعملت العادي خاطر ما عنديش سكر كلاصي. وثاني واش راح نحتاجو في الوصفه تاعنا، راح نحتاجو زبده نص باط كبير، ولا تحبوا ديروا باطه صغيره تاع لابيل. طبعا هذه هي اللي نستعملها انا ديما في لي غاتو كامل. شوفوا حبيباتي، درت نص باط تاع زبده. ومن بعد واش نحتاجو، درت فرينه، لميت بالفرينه ودرت شويه خميرة كيميائية. شوفوا حبيباتي، ما تكثروش الخميرة الكيميائية واختيارية، يعني كاين اللي يحب يديرها وكاين اللي ما يديرهاش. ودير لمينا بالفرينة وخليو العجينة تاعكم يعني شوية طرية. وهنايا حبيباتي راح نعجن كلش مع بعضاه، يعني ذوبنا، بعد ما ذوبنا هذيك السكر في العظمة، زدت جبت الزبدة وراح تسمى نستعمل يدي باش نذوب هذيك الزبدة في باقي المكونات. وشكرا حبيبات قلبي على التعليقات الرائعة اللي ديما تخليوها لي، ربي يخليكم ليا حبيبات قلبي. وروحوا ديروا لي تعليق باش تشجعوني نحط لكم فيديوهات اكثر واكثر. يعني الحق حقيقة يعني يفرحوني التعليقات تاعكم الرائعة اللي ديما تخليوها لي، وخليو لي جام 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 درك درك درك. روحوا كامل اللي تفرجتوا لا فيديو خليو لي جام خليو لي جام مليحة كيما نتوما، وتعليق رائع حبيبات قلبي. خاطر ما لواش قاعده نقول لكم ديروا لي جام، شغل الجام بتشجع انه الفيديو يزيد يطلع ويشوفوه ناس كثر، فهمتوني حبيبات قلبي؟ كيما راني نتعب حتى انايا ونحط لكم يعني فيديوهات هكا نحب نشارك معاكم، يا اخي قلت لكم راني نتعب حبيباتي في الفيديوهات. خليوا لي لكن مش خسارة فيا، يعني خليوا لي جام وتعليق حبيبات قلبي. طبعا نقول الحاجة هذه للناس اللي يحبوني ويحبوا يتفرجوا على فيديوهاتي، وهذه هي العجينة تكون يعني مش يابسة بزاف وطرية شوية. وهذا هو حبيبات قلبي الشكل النهائي تاع الصابلي تاعنا كي قدمته، جاي يعني حاجه خفيفه. ونورمالمون الشكل هذا تاع الصابلي معروف، كامل العائلات الجزائريه يعرفوه، خاطر ما الشكل هذا قديم يعني مش حاجه جديده ولا، فهمتوني حبيباتي؟ بغيت هكا نشارك معاكم برك، هو الفطور صباح ولا تحبوا ديروا هكا قهوه العشيه، يعني حاجه سامبل وما تديش منكم الوقت بزاف، يعني ما كنتش راح تزينوه يعني بحاجه تدي منكم الوقت ولا، فهمتوني حبيباتي؟ وهنايا حبيباتي جيت نشارك معاكم العشاء اللي كان جابو الزوج، ان شاء الله يعجبكم. يعني كنت غلبانه هكا مع العشيه، مش نفحت لي خلاص ندير العشاء، وكي زاد قال لي نجيب العشاء الحق فرحت وقلت له هنيتيني. جاب الشخشوخه هذه تاع نقولوا لها حنايا شخشوخه الزيت، وكاين يقولوا لها الشواط. وثاني دوك تشوفوا معايا شخشوخه الظفر،
الحق يعني الحانوت هذه اللي شرا منها ما شاء الله يعني خدمتها هايلة، بنينة منظمة نظيفة يعني، الطريقة حتى اللي يحطوا فيها يعني منظمة. هذه شخشوخة الظفر حبيباتي. وكانت عطاتلنا ثاني لاصوص تاع الشخشوخة تاع الزيت، هذيك شغل نسخنوها ونسقيو بها هذيك الشخشوخة. وهذه بوهزة حبيباتي، كاين اللي يعرفوها وكاين اللي ما يعرفوهاش. نورمالمون هذا هو الاسم تاعها، احنا في بلاصتنا نسميوها بوهزة، نتوما في البلاصة اللي راكم فيها مع البيج واش تسميوها. نورمالمون عندها فرد اسم وما نعرف، اللي يعرفها وشغل هكا بنتلو يقولوا لنا في لي كومونتير واش يزيدوا يسميوها يعني اسم اخر، واش عندها اسم اخر ما على باليش. انا على بالي بلي نسميوها احنا بوهزة وما نعرف. وهنايا شويه تاع كرومه هكا جات مفوره بنينه، كي تكون حاجه طيبه زبده تعجبني ما في القو بنينه. واستعاودت سخنتها في الفور جات يعني شهيتكم في الجنة حبيبات قلبي. نتمنى تعجبكم لا فيديو تاع اليوم حبيباتي، وكما قلت لكم روحوا كامل ديروا لي الجام اللي تفرجوا على فيديوهاتي واللي تفرجوا الفيديو تاع اليوم، روحوا كامل خليوا لي جام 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 حبيبات قلبي. وثاني حبوباتي الكسرة خميرة الله الله. درك راح نشارك معاكم كيفاه ندير انا الكسرة تاعي. درك نشاركها معاكم يعني طريقة هيك حاجة بسيطة حاجة خفيفة خلاص. هذه الكسرة كان جاوها الزوج يعني ما درتهاش انا، كنت ديجا ما درت والو لا كسرة لا والو، بصح شفتو كسرتيه من قبل وراح نشارك معاكم يعني عفوا الوصفة تاع اليوم. درت 2.5 كيلو تاع دقيق، درت 2 مغارف تاع خميرة، درت مغرف تاع لحظة، درت شوية تاع سكر شوية تاع زيت زيتونة، وراح نديرو شوية تاع ملح حبيبات قلبي. نتمنى تجربوا الوصفة تاع اليوم تاع الصابلي وتاع هذه الكسرة خميرة الرائعة تجيكم خفيفة خفيفة. وش نحكي لكم لكن جربتوها حبيبات قلبي قولوا لي في لي كومونتير وش رايكم فيها. ونتمنى من كل قلبي يعجبكم لا فيديو تاع اليوم حبيباتي، ودمتم في رعاية الله وحفظه. السلام.